لنجاوب على سؤال كيف نفوز بحسن الخاتمة؟ ازاي كل واحد مننا يعني يعمل أعمال نسأل الله عز وجل أن تكون سببا لأن نرزق بحسن الخاتمة. نقول أولا أول شيء من أسباب جلب حسن الخاتمة هي الاستقامة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا مما مضى مما فعلتموه السابق ولا تحزنوا على ما ستروه من لحظات الموت والحساب وكذا. فما هي الاستقامة؟ الاستقامة أن تستقيم على أمر من أوامر الله ثم تلتزم به. وهنا اسأل نفسك كم مرة قلت يا رب هبدأ أحافظ على قراءة القرآن؟ كم مرة قلت يا رب أصل رحمي؟ كم مرة قلت يا رب استرني المرة دي بس وأنا والله مش هرجع للكلام، يا رب وفقني هنا، ثم تعود وتعود وتعود وتعود. خالفت وعدك مع ربنا سبحانه وتعالى كم مرة؟ كل منا يعرف أنا كم مرة يجي علي رمضان أمسك المصحف وأقرأ وأعاهد الله عز وجل والله من بعد رمضان لن أترك المصحف، وما إن ينتهي رمضان ولا يتعود المصحف مرة أخرى. يعني حضراتكم تعلموا حديث عبد الله بن عمرو بن العاص النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم أن يقرأوا القرآن كل هلال، يعني على الأقل مرة كل شهر. فأقل قدر من قراءة القرآن أن تختم ختمة واحدة كل شهر. رمضان انتهى منذ 7 أشهر. إذا أقل واحد الآن المفروض في المسجد ختم 7 مرات بعد رمضان. ده المفروض يكون أقل إنسان فينا كلنا. كل منا يسأل نفسه ختمت كم ختمة بعد رمضان؟ هناك من ختم ختمة، هناك ختمتين، هناك 3، هناك للأسف من لم يفتح المصحف بعد رمضان. وهؤلاء ينتظرون لقاء القرآن يوم القيامة حينما يشتكي الله عز وجل يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. فالقرآن سيأتي سيشتكيك إلى الله عز وجل. فبماذا سترد؟ ليس إليك ما تقول. المصاحف الحمد لله متوفرة حتى على الهواتف الجديدة عليها القرآن، في المساجد، في البيوت، قنوات التلفزيون، أصبحت هناك 100,000 وسيلة لمن أراد أن يسمع ويقرأ القرآن الكريم. فبماذا ستقول رب العالمين حينما يسألك لماذا لم تقرأ القرآن؟ لن تجد ما تقول. إذا أردت حسن الخاتمة خذ قرارا من الآن واستقم عليه. لا تأخذه يوما وتعود، يومين وتعود، 3 وتعود. أنت يا من تجلسين مع أخواتك في مجالس الغيبة والنميمة وغيره، ألم تعلمي أن الله عز وجل حرم هذا؟ تقول علمت والله وأخذت أكثر من قرار أنني أي مجلس فيه غيبة سأبتعد عنه. وتستمر مرة واثنين ثم تعود وتجلس مع أصحابها وتعود إلى النميمة والغيبة وسيرة فلانة وعلانة وكذا وكذا. فإذا هذه لا تسمى استقامة، ولكن الاستقامة أن تقرر وتستقيم على ذلك. كما كان يحدث في عهد النبي صلى الله عليه وسلم حينما كان يأمرهم أن الله حرم شرب الخمر فيمتنعوا امتناعا نهائيا، لا يبتعد يوما ويومين ويعود، لا إذا الأمر انتهى. يأمر النساء بالحجاب يبتدين الحجاب وانتهى. فهذه أول صفة لمن أراد حسن الخاتمة هي الاستقامة.